الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تركب الناقة في المنام علامة أنها تحمل حمل غير راغبة فيه، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الناقة في المنام علامة على صلاح أولادها في الحياة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يشرب من لبن الناقة في المنام علامة على شفاء جسده من كل داء أو مرض، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل المتزوج أن الناقة تطارده في المنام علامة أن زوجته تشك فيه وتغير عليه بطريقة مبالغ فيها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنها تركب الناقة في المنام علامة على تجاوز صعوبات الحمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أن الناقة تدخل بيت مظلم علامة على موت الجنين، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الناقة تهجم عليه في مكان ضيق علامة على فساد دينه، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تركب الناقة في المنام علامة على زواجها مرة أخرى من شخص مناسب لها، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تركب الناقة بالمقلوب علامة أنها سوف تعمل الفاحشة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تطعم الجمل في المنام علامة أنها تعتني بأولادها جيدا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن الناقة تدخل البيت وتخرج منه مرة أخرى علامة على ضياع الفرص منها في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الناقة تدخل بيتها وتأكل من بيتها علامة على سعة العيش في هذا البيت الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل المتزوج أنه يطعم الناقة في المنام علامة أن هذا الرجل يطعم أهل بيته جيدا وينفق عليهم بقدر استطاعته في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. روى الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال 3 مرات صباحا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي، ومن قالها حين يمسي 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء